عم ننسرق، عم ننقتل. نحن لازم نشتغل على نغير النظام، بس يتغير النظام وقتها بصير في عنا ممكن نوصل للتغيير. عالم جايب الشنط عشان تلحق. يلا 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 يلا، تغيير تغيير تغيير، يلا يلا. الحكام بلبنان يعني ما بيسوا شيء، يعني ما شفت حكام انا اخرب من هيك. فعلا شو بلا شرف، شو بلا وطنية، شو بلا دين. يعني بالشوم عليكم، واحد واحد، يعني بالشوم عليكم. ما بدكم تغيروا؟ دولة الرئيس بري جديد، جديد؟ يضلوا جديد على طول. كفى.